أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أولاد سيدنا محمد سلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر والماتريدي إمامنا أفغار وتال لهم في العقد الأطهار واجمعنا به بجاه الأكبار من كل الكبير طه المظفر وأدرى بهم ممن تطهر إلى المهدي الذي ينتظر صلى وسلم عليه الأبار الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر وبالأولياء في البحر والبر والهل الحرام والسهل والقبر فانصرنا بهم من لا يغير فاشغلنا بك سرا وفي الجهر عمن سواك ولو كان بر سوى ذلك الرئيس الأكبر صلى وسلم في كل البكار عليه المولى عدد الشعر وعد الوبر وعد الشجار الله أكبر سبحانه الله أكبر سبحانه الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وجعل عيشنا عيشا معمر بطاعتك من غير كدار سرا وجهرا ليلا ونهار في طاعتك مديم السفر ومعظمها الرضا بالقدر كذا بالقضاء والقاضي الوزار نسأل المولى الكبير الأكبر
أن يرزقنا موتا مكرر في حال الجهاد كما في الخبر من غير عذ لمن قد كفر بموتتنا ومن تكرر بل يعتبر بنا معتبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر نعوذ بالله من كل ذي شر ويوم الخميس ثاني من أفطر من شوالهم بلا ظهر ويوم الأحد خامس من أفطر ختام لها لمن استحضر إلى توالي إذا تصدر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر والله أكبر وهذه زيد على ما ذكر من غير قصد لها فالجبار كسبق اللسان بها فانجبار كسبق اللسان بها فانجبار والحمد لله حمدا مكرر عد من طوى عد من تشار في الكائنات حتى يؤثر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر الله أكبر والله أكبر نحمد المولى كرم بعد كرم على ما أولاك ما تقرر عد ما جرى في اللوح الأكبر عد من يأتي لذاك المحشر عد هوله وذلك الحر كلنا عونا في ذاك المهدر